مرحبا. امبارح طلعت مرة عمرها 74 سنة عم تحكي عن وجعها، عم تحكي عن قهرها. هادي المرة من بليدة، بليدة حد ناس، جارة ناس، توأم ناس. هتكتوا عرضة يا كلاب، هتكتوا عرضة يا بلا شرف، لأنه عم تحكي عن وجعها. هذه المرة طلعت حكيت بالعلن اللي عم تحكوه كلكم بالسر يا أوباش. okay، أنا امبارح عملت فيديو حكيت عن وجع، عن قهر، بعتوا لي بعتوه. أنا ما بدي أعصب وما بدي، بدي لكم شيء، بس انتو حال انتهت، انتو حالة شواذ بالطائفة الشيعية وانتهت. انتو يا أبواك التفاهة، انتو يا تبع وئام وهاب وجبران باسيل وإيميل لحود وميشيل عون وجميل السيد، انتو حال انتهت. انتو أسوأ نموذج تقدم للطائفة الشيعية من 200 سنة لهلا. انتو حال انتهت. عم تنتقدوا العالم، عم تنوجع، عم تنتقدوا العالم. ولك تطلع وحدة عكروتة كانت مصاحبة مسؤول، قال إذا واحد خسر بيته طلع بكي أو زعل يا عيب الشوم. في ناس عم تقدم أرواح. يعني أنا خسرت بيتي، ظهرت من بيتي على اللبس اللي أنا لابسه، ما حدا اطلع بربي بياكل خرا بسكوت، لأنه هيدي العكروتة اللي كانت وقت العز مصاحبي المسؤول تبع الارتباط شو اسمه، المهم ايه، فأنا لازم اكل خرا. ما أنا ما قدمت، ما قدمت. في ناس عم تقدم أرواح، أنا لازم أوس أمي وبيي وأخواتي وعائلتي تطلع أحكي عن وجعي. لهون، لهون وصلنا يا عيب الشوم. بكل الأحوال برجع بقلكن انتو مرحلة وانتهت. انتو يا أبواك التفاهة، يا أبواك السخافة، يا أبواك الحكارة، مرحلة وانتهت. هيدي الطائفة أكبر منكن، هيدي الطائفة موجوعة مقهورة، ما بدي أحكي هلا، بس هيدي الطائفة حتنتفض وحتدعس راس اللي خلفكن. انتو كلياتكن، كل حدا استفاد بمرحلة معينة ما بحق له يطلع يزيد على صرام العالم، مين ما كان يكون، مين ما هو. لك أنا ما خسرت بيت مثلا، ولك أنا إذا خسرت دولاب سيارة أنتو بتعوضولي؟ تحكوا على الكرامة؟ اللي نحن قبل الحرب كنا عايشين بكرامة يا أوباش، يا أندال، يا عاهرات، يا جوادين، كنا عايشين بكرامة. ما كلنا بنعرف نحن كيف كنا عايشين بالضاحية وتحت سلطة مين كنا عايشين بالضاحية. أكتر من هيك هلأ ما حزيد للحديث تتمي. عندي أسماء كتير، كل اسم عندي تفاصيل عنه وعن ماضيه الأسود، نساء ورجال. والحديث تتمي.